خبرني عن رأيك بأداء المنتخب السوري، شو رأيك فيه؟ أول مرة عم نشوف مباراة كل سوريا معها، أداؤهم بياخذ العقل، في حماس. أنا حسيتهم حقيقة يعني إنه هن عم يعملوا فرحة لكل السوريين. أكيد هلا المنتخب عم بيفرحنا ويبسطنا، ولعيبته حتى بتحسي مرتاحين، يعني ما في هالضغوط وهيك، اللعيبة عم بيجوروا. يعني أداء رجولي، إن الشباب عم يعطوا أقصى ما عندهم، بنشد على إيديهم. نحن بنشوف حالنا بهذا المنتخب سواء تأهل ولا ما تأهل. كابتن عمر خريبين يعني حقيقة مجوهر واخذ راحته ومبسوط، فهذا الشيء بينعكس على اللعب. أول مرة بشوفه حامل حمل كبير إنه بده يسعد هي العالم كلها. عمر خريبين توفق باللعبتين الماضيات، يعني هيك بلحظة من اللحظات هو كان المنقذ، ولكن نحن ما بدنا ننسى أداء ورجولة 10 لعيبة وراه. يا رب هيك تعملوا شيء كتير كبير مع المغرب، آمالنا فيكم. نتمنى هيك نرجع نشوف منتخبنا تبع 2017 اللي شارف على تأهل لكأس العالم بال 2018، نشوف هي الروح، نشوف هي الجماعية. وأنا إحساسي بكرة تذكري كلامي، نحن حنروح على كأس العالم، سيبوه عندكم هذا الحكي.